بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحاول نكملوا سلسلة الدروس ديال سيستم ديكسبلوطاسيون ويندوز. نمشيو توجور فيغ بانو دو كونفيغوراسيون اللي كاين عندي في البوطون ديماغي، وغنشوفوا هاد المرة كومون مانيبيولي او لا موديفي لي بروبريتي ديال اون سوري. دونك غنمشيو ليكون ديال لا سوري، دوبل كليك، وغادي نلقاو هنا فيها خمسة ديال لي زوبسيون. كاين بوطون، كاين بوينتور، وكاين اوبسيون ديال بوينتور، وهنا الرولات، اي بيان سور ميم شوز اخر حاجه هي ماتيريال. نبداو بالماتيريال. دونك عطينا السميه ديالو، دونك سي سوري هايت سوري اي اوتر. دونك هنا الا مشينا بروبريتي غادي نديفينيو لي بروبريتي بيان سور ديال نوتر سوري. اي فوالا، دونك بحال لي الموديفيكاسيون او لا كونفيغوراسيون ديال ان كلافي. دونك نفس الشيء عندنا سميه هايت، فورنيسور ديال سي مايكروسوفت، حتى هي لو ان 7 2001 فيرسيون ديالها اي لي زوتر انفورماسيون. فوالا. اي ابخي نعاودو سوري. دونك غادي نمشيو هنا غولات. دونك هنا غولات كيبين لينا هاد لا سوري ديالي شحال فيها من بوطون. دونك غادي نلاحظوا هنا سي 3. ça veut dire كاين فيها بوطون غوش اللي هي بوطون برينسيبال، وكاينه بوطون دروا، وكاين بيان سور هاد البوطون يعني اللي هي غولات اللي سي كوم اللي كتلعب الدور ديال باغ دو ديفيلمون. فوالا، دونك فيها ثلاثه ديال لي بوطون. فوالا. اوبسيون دو بوينتور. دونك باغ ديفو البوينتور ديالي سو فورم ديال ان فلاش، ولكن هاد لا فليش هادي يمكن لي جونغلي عليها واحد شي شويه. مثلا عندي هنا موفمون دو بوينتور. لاحظ الموفمون دو بوينتور ديالي عادي، ولكن سي جو ديبلاس هاد الموفمون فيغ رابيد، دونك غادي تلقى السرعه في الحركه ديال لا سوري ديالي. ولكن الا درناها لونت وغادي نحرك بنفس الطريقه غادي نلقى لا سوري ديالي ثقيله في الحركه. دونك دو بريفيرونس خليوها توجور موين او لا بلوس كو موين ان بو في هاد البلاصه هادي. وهنا اميليوري لا بريسيزيون دو بوينتور. دونك الا بغينا نحددو بالضبط لومبلاسمون ديال لا سوري، دونك دو بريفيرونس خليوها كوشي. وعندي هنا déplacer automatiquement le pointeur sur le bouton par défaut dans la boîte de dialogue. مثلا si je coche ça وغندير appliquer، اون فوا مثلا غنجربو على مثلا لو مايكروسوفت وورد، ملي كنكتب ان تكست ديالي. دونك ملي غنكمل كتبت ان تكست افيك لا ميزون فورم اي تو سا، اون فوا غندير فيشيي، دونك اوتوماتيكمون فيشي مثلا اونغوجيستري، وغادي نلاحظوا لا سوري مباشره كتنتقل فيغ اونغوجيستري. دونك مثلا فيشيي اي اونغوجيستري، دونك كتمشي لنا مباشره لا سوري لهاد لوبسيون هادي او لا فيغ لا. دونك هذا هو الهدف او لا الدور ديال l'option ديال déplacer automatiquement le pointeur sur le bouton par défaut dans la boîte de dialogue. ولا حيدنا هادي décocher donc appliquer، donc la souris ديالي il faut la déplacer manuellement. وكاين عندي afficher les traces de la souris. donc عندي la souris ديالي عادي sans trace. si je coche cette case غادي نلقاو la souris ديالي فيها لي تراس، يعني بحال كتخلي واحد الصوره موراها ديال لا فلاش ديالي. دونك اي الا ما بغيتش هادي دونك جو بو ديكوشي اون اوتر فوا باش ترجع ليا لا سوري سون تراس. هنا عندي ماسكي لو بوينتور بوندون لا فراب. دونك ديجا عندي هنا بوندون لا فراب اون فوا، دونك ديجا كوشي. اون فوا جو لونس مثلا الميكروسوفت وورد، دونك عندي لا سوري ديالي. اون فوا جو كومونس ا تريتي دونك لو بوينتور ديال لا سوري ما كيبانش، مشى ديزاكتيفي. ولكن الا بغيتي يبقى ديما كيبان دونك انا نرجع جي دو كوش، يعني نحيد هذا لو كوش هذا ابليكي، وغادي نلاحظوا سي جو لونس لو مايكروسوفت وورد دونك لو بوينتور ديالي ما غاديش يختفي بوندون لا فراب. فوالا،
دونك هذا هو الهدف ديال هاد لوبسيون هادي. Et on a عندي afficher l'emplacement du pointeur lorsque j'appuie sur la touche contrôle. Donc il بركت على touche contrôle اللي كاينه عندي في الكلافي دونك مع espace et Windows et Alt. Donc je coche هاد لا case bien sûr وغندير appliquer. دونك مثلا الا ما بانلياش où se trouve mon pointeur ديال لا سوري دونك نبقى برك على كونترول كيعطيني البوزيسيون كوم سا. فوالا كيقول لي لو بوينتور ديال لا سوري كاين في هذه البوزيسيون نديبلاسيها لهنا دونك عاوتاني كونترول فوالا. الوغ مي اي سي جو ديكوش سيت كاز وغندير ابليكي واخا غنبرك على كونترول دونك نبقى دونك البوزيسيون ديال لا سوري ديالي ايسي واخا نبقى برك على كونترول كوم سا دونك كنبرك على الكونترول ما كيبين لياش او سو تروف بيان سور لا سوري ديالي. دوك هادو هما لي زوبسيون ديال اوبسيون دو بوينتور. وهنا البوينتور دونك عندي هنا البوينتور سيليكسيوني بار ديفو سي نورمال. يمكن لي اشاك مومون نختار واحد ان اوتر ستيل دونك عندي هنا ويندوز بار ديفو موديل سيستم ممكن لي نقول له مثلا 3 بوند. فوالا لو بوينتور ديالي كيتبدل خصني ندير ابليكي غادي نلاحظوا لو سامبول ديال بوينتور تبدل. وإلا اختارينا مثلا اونسيان مود دونك ليديدا ابليكي دونك غادي نلقاو لو بوينتور ديالي غادي يتبدل الشكل ديالو. دونك فوالا اي اشاك مومون اللي بغى يبدل مثلا لو بوينتور ديالو دونك تختار غير ان ستيل. دونك عندي هنا لو بوينتور دو لا سوري اون نوار دونك ابليكي دونك فوالا موديفيكاسيون دو نوتر بيان سور بوينتور. دونك نرجعوها موديل ديال سيستم مثلا نخليوها موديل سيستم سي كوم سا سي ابليكي. دونك حتى نبريك على ابليكي عاد كيعطينا بيان سور. دونك خليوها بهذا الشكل مثلا اي à chaque moment vous pouvez modifier bien sûr le modèle ديال le pointeur. bouton عندي هنا configuration ديال les boutons. عندي هنا سي bouton gauche هي اللي بالازرق ça veut dire هي principal. وهنا بالنسبه للبوطون droite سي هي بوطون secondaire يعني ثانويه. ولكن بالنسبه لي غوشي دونك هنا بالنسبه لي دغواتي هنا كنخدموا بيان سور بهذا الشكل. ولكن اللي كيستعمل اليد اليسريه دونك يمكن له يجي لهنا يكوشي هاد لاكاز باش ترجع لا توش دغوات هي البرينسيبال ولا توش بيان سور غوش هي تكون سكوندير. وفي هذه الحاله هذه دونك يعني خاصو يستعمل اليد اليسريه يعني باش يستعمل هاد. دونك الا درت بالبوطون غوش على ابليكي دونك غادي يعطينا ان ميساج كيقول لك كيسكو سي سا فو دير بحال الا بركت على بوطون دروا. دونك في هذه الحاله هذه خصني نبرك على بوطون دروا بوغ ابليكي. وإلا بغيت نرجعها اون اوتر فوا جو ديكوش هاد لا كاز افيك بوطون دروا ون ابليكي افيك بوطون غوش. دونك هنا رجعتها بيان سور عادي. وعندي هنا لا فيتاس دو دوبل كليك. دونك دوبل كليك سا فو دير الا بغيت نفتح اون فونيتر مثلا هاد لا فونيتر ديال بارفو. دونك الا بركت على بارفو دوبل كليك بواحد لا فيتاس اللي ثقيله وهنا درت مثلا لونت دونك غادي نلاحظ دونك غندير دوبل كليك ثقالين واحد شي شويه دونك طاك طاك دونك لا فونيتر ديالي غادي تفتح. وبنفس لا فيتاس باش فتحت قبيلات غادي نشوفو مي الا رجعت هاد لا فيتاس تري رابيد وبنفس لا فيتاس ديال هاد لي دوبل كليك طاك طاك ما غاديش تفتح لا فونيتر. علاش؟ لانه قلت له لا بروبريتي ديال دوبل كليك خصها تكون رابيد مي دو بريفيرونس يعني بالنسبه لوتيليزاتور او ان انفورماتيسيان نورمال نحاول يخليها في لا مواتي. مي بالنسبه للي سريع يمكن له يطلع شي شويه لو نيفو واللي مازال عاد مبتدئ يمكن له يخليها في هذا لو نيفو هذا باش حتى الدوبل كليك باش لي فونيتر ديالو يتفتح واخا دار الكليك الاول والكليك الثاني غيكون مثلا متعطل واحد شي شويه. دونك هذا هو لوبجيكتيف ديال لا فيتاس دو دوبل كليك. وهنا عندي فيغوياج دو كليك اكتيفي لو فيغوياج. دونك لو فيغوياج يعني ça veut dire
ملي غندير هنا ابليكي، سيتادير يعني بحال كنقفل هاد لوبسيون ديال الكليك. لاحظ هنا ديبلاسمون ديال لو بوينتور. دونك اكتيفي دو بريفيرونس، خلي لاكتيفاسيون يعني لو فيغوياج تكون ديزاكتيفي، اي جو كليك بيان سور سور اوكي. دونك هذا هو لي زيليمون برينسيبو ديال لا سوري. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.